وسلم وبارك عليه وعلى آله أرحم الله أمة سيدنا محمد بالزهادة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله محب الله يمدر الندامة عن النفس الأمارة وكان أهل مكة والمدينة للنفس شاملة وقد أسلم كثير من أعدائه وبنوره يظهرون الندامة جعل أهل الجزيرة الغاضبين والحاقدين وقلوبهم قاسية المتكبرين والحاسدين والمتخذين والجاسين وفاء بالأخلاق الكريمة لهذه الندامة من سوء صلوات التابعين فتاب المنجبون بحبه وأشار في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا أقسم بالنفس اللوامة وكان السماء لهذا النبي الكريم ظاهرا التبيئة الشديدة إلى اللطيفة والغضوبة إلى الأفواه والبرودة إلى الرحمة والمتكبرة إلى المتواضعة والحسودة إلى الرضا والمنكرة إلى الطاعة والكرم إلى التمحيص من الصدق من الكذب هكذا طريقنا لترك الهوى فلذلك